كيف بدك تعرفي؟ أنا مو مصدق إنه ماما ساوت هيك. بس كانت عطول تعطي روناك مصاري. شو؟ ما بصدق، بقصد ماما بتساوي هيك؟ عن جد مو معقول. هي كسرت لي ثقتي. أنا حاسس حالي وحيد هلا، بس بدي إنه حدا يدعمني. لهيك بري رجاء وقفي جنبي. أنا كتير معصب من ماما ومجروحة من الكل كمان. في كتير مشاعر جواتي. هلأ وعدت حالي إني رح رجع أنكيتا قبل ما يبلش المهرجان. شو؟ كيف رح ترجع أنكيتا؟ نارين هذا جنان، خلصنا بقى. ما رح يصير شي بري، لهيك.